Cap 24 تنقل لكم الحدث بالصوت والصورة. يعني بالنسبة لكم القضية ديال ايت الجيل. ودابا هذيك الله حنا سؤال باش خليك ديما نكون شوية نقول شوية اسمع لي شوية الاناقة في كذا، راه هذا واحد النوع من الطريقة غير معقولة. قول لي واش يمكن لي نقول لك دابا انت يمكن لي لا ما غادي يمكنش هكا ماشي كاين الدم كيقول الانسان هذا قو الثقة، خصك الثقة.